هاي. النهارده هنتكلم فيديو جديد. فيديو النهارده هو مهم قوي وعايزه اتكلم فيه. هو شويه بيمس البنات، فئه البنات، وهو اني انا اللي بحدد الناس اللي حواليا يعملوني ازاي. ولو انا مش بحترم نفسي يا جماعه محدش هيحترمني، ولو انا مش بقدر نفسي محدش هيقدرني. وان الشخصيه اللي انت بتشوفيها عجباكي قوي وان الناس تعملها الف حساب وان هي عندها ثقه في نفسها، فهي عشان هي عندها ثقه في نفسها من جواها مش بتتصنعها قدام الناس. يعني في فيديوز كتير تقولك ايه، انت ما عندكيش ثقه بنفسك، مثلي الثقه بالنفس. ليه يا حبيبتي ما تمثلهاش؟ ما تخلي فعلا عندك ثقه بنفسك. ازاي بقى دي عايزه موضوع تاني. بس ليه امثل؟ ما يبقى عندي فعلا ثقه بنفسي. هل انا ناقصه حاجه عن البنت اللي عندها، اللي انا بشوفها هي عجباني او هي قدوتي او هي البنت اللي بتخليني غير منها؟ هي احسن مني في حاجه؟ نيفر. هي بس عرفت ايه الحاجه اللي قويه فيها فاشتغلت عليها فبقت دي نقطه القوه عندها، وعرفت ايه الحاجات الضعيفه يا قوتها يا ما بينتهاش للناس، مش اكتر ولا اقل. يبقى انا بعرف ايه الحاجات القويه عندي واشتغل عليها، والعكس مع الضعيفه. دي بوينت 1. بوينت 2، ان انا ببقى حاطه لنفسي مبادئ وحاطه لنفسي حدود وحاطه لنفسي حاجات الناس اللي انا بتعامل معاها بيهم مش هيعدوها، ولو عدوها في مشكله وهنعمل حوار وهنتخانق. ليه؟ عشان انا مش قابله بكده. انا بقى بقبل بكده وبسكت، دي حاجه ترجع لي انا. لكن البنت اللي انت بتشوفيها عجباكي، الشخص اللي بتشوفيه ما حدش بيجي يضايقه ولا هو ولا يخلي حد يضايقه، هو موري للناس الحاجات اللي هو بيتضايق منها. انا قايل للناس انا موافق بايه مش موافق بايه. هتقولي يعني انا همشي اقول للناس يا جماعه الحاجات دي بتضايقني الحاجات دي مش بتضايقني؟ لا انا مش بقول كده. بس لو انا بتعامل معاكي وجيت عملت تصرف ضايقك، هاجي على طول اقولك ايه بعد اسمك انا مش بحب التصرف ده. عادي جدا، انت تقبلي ما تقبليش دي هترجع لك. بس انا قلت لك انا مش بحبه، يبقى انت مش هتعملي تاني عشان انت عايزه تكلميني. انت مش عايزه تكلميني او انت مش عايزه تحترمي الحاجات بتاعت ساره، يعني بلاها اصلا كلام، الغي الكلام اصلا. فهو انا اتعامل كده عشان الناس تتعامل معايا كده، ما كنتش عايزه الناس بتحبني، ما كنتش عايزه الناس بتقدرني، ما كنتش عايزه الناس كلها تبقى اول ما تشوفني تنبهر بيا. ما بقاش عايزه اول ما ادخل مكان يبقى الناس كده عندها انجذاب ليا، وانا اصلا طول الوقت قاعده بجلد في ذاتي، طول الوقت مع حاسه ان انا قليله، طول الوقت حاسه ان صحابي احسن مني، طول الوقت حاسه ان الناس كلها تحفه وبرفكت وانا اللي وحشه. طول الوقت انا بتخانق مع نفسي وعايزه الناس اللي بره اول ما تشوفني تحضني. حبيبتي ضغطك بتوصل للناس. صدقيني جربي، اني لو انتي مره بتبقي قلبه كده ده الدنيا على وشك كده وبتبقى طالعه يعني من بيتك استغفر الله العظيم، فالناس برضو مش هتبقى طايقه وهتبقى حاسه ان في حاجه كده اللي هو انا حاطه، انتي حاطه حاجز كده بينك وبين الناس. جربي بقى العكس، اخرجي كده قولي النهارده انا هقابل الناس وهقعد اتكلم، انا النهارده كويسه وشكلي تحفه ومبسوطه وانزلي قبل الناس وشوفي بقى الفرق بين ده وده واعملي مقارنه انت بنفسك وهتشوفي الفرق. وده بجد مش موضوع بقى فيديوهات وناس بتقول وناس مش بتقول والكلام ده كلام كتب بس وكلام عبيط بس. جربي يا حبيبتي. هتفضلي لغايه امتى مش بتجربي وبتقولي لا ده صح وده غلط؟ دي نقطه 2 او 3 يعني عشان نسيت العدد. النقطه اللي جايه ان كانت تبقى نقطه 3 او 4 او 2 هي برضو مهمه قوي. اذا انا اقول لا، انا عمرك شفت شخصيه عجباك قوي بتقولش لا؟ بيقولوا لا مش عاجبني معلش بصي انا مش هقدر اجي معاكي عشان انا مش قادره اجي معاكي. مش لازم اقول اسباب ومش لازم اقول مبررات. انا النهارده واحده قالت لي تعالي يلا انزلي معايا، انا مش فاضيه، انا عامله البلان بتاعه اليوم ماشيه على حاجه تانية خالص ولازم اخلص تاسك مثلا عايزه اخلصه. ما اروحش بقى لاغيه كل حاجه